شوي شوي، استني لساعدك. يلا تعي امشي. صفاء خليني وصلك. لا تعذب حالك، باخذ باص من هون. لا معقول هالحكي، بتكوني بيخت بعدين بتروحي بتركبي باص، مو ظابطة. طيب تعي لوصلك. سوزان حبيبتي بتصل فيكي وبنلتقي بكره. الله معكم. سعيد؟ أنا بشرح له الموقف، ماشي؟ لا تتدخل، وقف. أنت شو جاي تعمل هون؟ عم استنى لترجعوا. يلا امشي لشوف. نعم عزيز، خلاص رح أدفع لك المصاري والفوائد، بس أعطيني شوية وقت شبك.